سلام البنات، كي راكم معايا؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم غادي نديرو مشوك. نبداو في الوصفة على بركة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واستغفر الله. بسم الله. نبداو في وصفتنا اللي هي 500 غرام تاع زبدة، اهي 500 غرام زبدة، ما نخلو والو البنات. اهي même هذا شوفوا نسي نقرا 500 غرام زبدة، نزيدو معاها كاس تاع سكر، انا راني دايرة كاس سكر glace، نزيدو نص كاس تاع زيت، ونخلطهم مليح مع مغرف la vanille، مغرف كبيرة la vanille، ونخلطهم مليح بال batteur ولا بيدك ولا به راكي باغية تخلطي. نزيدو معنا زوج صفار بيض وزوج بياض. هنا ضربوا مليح شوية هذيك الزبدة والسكر والزيت باش الزيت ما يخرج لكمش. زدنا زوج بياض وزوج صفار. البياض نخلوه باش نرمدو فيه المشوك تاعنا، دوك زوج، والصفار نديروه لها. نزيدو، انا ما راش عندي كاوكاو بزاف، ديري كاس او اقل من كاس مشو كاوكاو مدشش وجنجلان، خلطيهم في رحبه. غنبداو هنايا نخلطو في الفرينة، نزيدو له الفرينة مع كيس خميره كيميائية، ما غربلتهاش، ونبدا نلم فرينه بالفرينه ونلم العجينة تاعي. انا نلمها ونرجع معكم كالعادة. لهنا حتى من وليت نرابي باش عاداك ديروا لها زيستا تشينا، حبه تشينا ولا ليم ولا في زوج. الا كان عندك ليم وتشينا يا شوية zeste ليم وتشينا، يعطيه واحد ال goût شباب بزاف. قادرة هذه ديريها في الكاوكاو تولي لك مشوك، وديريها في الججلان تولي لك ججلانيه. تخدمي زوج انواع في نوع واحد. حبه تاع التشينا اللهم بارك، حبتها كبيرة اهي. ونبدا نلم، نبدا نلم في الاخرى تاعنا. الجنجلانيه تاعنا هذه نديرو لها تزيين بسيط. هذه نديرو حبه تاع ال cerise، نديرو غير النص تاعها، نديروها في بياض البيض هاك هذيك النص تاعها ونزوق بها. ها حبه تاع ال cerise هذه اللي نديرها في بياض البيض هاك، ونزوقوا بها ونديروها طيب وتشوفوهم معنا واجدين. المشوك تاعنا واجد، bien sûr ماشي كامل كاع الكمية هذه. شوفوا جا ما شاء الله، شهيتكم في الجنة. شوفوا ما شاء الله الجنجلانيه تاعنا، شوفوا كي جات ما شاء الله. خرجوها مباشرة من الفرن، ديروها في العسل. العسل ما تكونش حامية بزاف وبارده. الا كانت كيما دروك الشتا، شتو راه عندنا، ندفيها. وديري عسليها فيها. هذا النوع الثاني تاع المشوك اللي درته في الكاوكاو effilé. اللهم بارك. شنو نقول لكم البنات، دعونا بدعوة الخير، تهلاو في رواحتكم وديروا لنا j'aime، abonnez، سيو الوصفة، ونقولوا bye.